أهلا وسهلا بحضراتكم. مواطن جزائري يعاني من العملات النقدية بالجزائر ويوجه رسالة إلى وزير المالية بالجزائر. هذا الرجل اللي حضراتكم شايفينه وبيصور مصور فيديو عن العملات الجزائرية اللي بيعاني منها. العملات مقطعة جدا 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 زي ما حضراتكم، وكمان ملزقة. الفلوس قديمة أوي، وبيتكلم وهو بيعاني، بيقول إن هو معاه عملات جزائرية كتير قديمة ومقطعة ومهرولة، يعني بطريقة صعبة جدًا، وهو مستاء وغضبان جدًا، جدًا من اللي هو شايفه والمنظر اللي هو فيه. تقريبًا الراجل ده فاتح هايبر أو سوبر ماركت كبير، و بيلاقي إن الفلوس يعني وسط الفلوس العملات الجزائرية بيلاقي الفلوس قديمة جدًا، جدًا. طبعًا هو بيقول أنا مش عارف أعمل إيه. بس إحنا عندنا هنا في مصر لمّا يبقى في حاجات زي كده بنروح البنك المركزي في مصر وبنغيّر العملات إذا استسمح. أمّا في الجزائر لا أعرف طبعًا. في ناس بتطالب بحملة تنظيف النقدية، وخصوصًا ذات القيمة 500 جنيه. وطبعًا الناس كتبوا له في التعليقات إن هم مستائين جدًا، جدًا، وبيقولوا له هذه العملة اللي ما يقبلوهاش يصرفوها في البنوك الدولية، لو كان جلِّت تتصرف مع الدول، لو كان راهم أوراقنا النقدية نقدين كيما الأورو والدولار. طبعًا هم طبعًا زعلانين جدًا عليه، وبيقولوا له ربنا يعوّض عليك، حاول إن أنت تتصرّف وتغيّرهم من أي بنك أو أي من الجهات المسؤولة في الدولة. طبعًا هو بيوجّه الرسالة دي لوزير المالية، ربنا معاه يا رب، وربنا يحفظ أهل الجزائر وشعبها. ولحد كده بيكون وصلنا لنهاية الفيديو. لو عجبكم الفيديو عشان خاطر نستمر، لايك وشير واشتراك، ومع السلامة.